يظن الكثيرون أن الشهرة أو المال هي قمة النجاح، لكنها ليست كذلك. النجاح الحقيقي أن تعيش حراً بكامل روحك بجانب من تحب. هذا ما قاله إدنسون كافاني، النجم الذي رأى كل شيء، قال: كلاعب كرة قدم، أنت دائما في الحافلة أو الفندق أو الطائرة أو في الملعب. أشتاق لطفولتي، لحريتي، لأيام بلا التزامات ولا مسؤوليات. ثم أضاف: مع مرور الوقت تكتشف أن أنجح الناس هم من امتلكوا الحكمة ليعيشوا الحياة حقا. كافاني لم يكن مثل غيره في باريس سان جيرمان، حيث يعيش النجوم في رفاهية لا توصف. اختار أن يتناول الطعام مع عمال النادي بدلا من الجلوس مع زملائه. النجوم لم يفعل ذلك ليراه أحد، بل بدافع الاحترام والتواضع. كان يتحدث مع عمال النظافة، مع موظفي الصيانة، بابتسامة حقيقية. رغم كونه أحد أعظم لاعبي أورجواي في التاريخ لم يتغير. سافر في الدرجة الاقتصادية، رفض الهدايا الفاخرة، وأصر أن يدفع بنفسه. كان يقول دائما: أتقاضى مالا جيدا أستطيع أن أدفع. لم يسعى للشهرة ولم تغره الثروات، وجد راحته في البساطة، في الحياة التي تعاش من القلب. إدنسون كافاني أسطورة لا بصخبها بل بصدقها.